Hello and welcome to my channel. برحب فيكم. اليوم راح اعمل معكم review عن موقع اول مرة اتعامل معه، هو موقع اسمه روزجال. روزجال قطعه انا شفتها كتير حلوة وقلت اجرب اني اخذ من عنده كم قطعه. جبت 5 قطع. خليني بالبداية ال first impression تبعي عن القطعة تبعهم ان هي exactly نفس ما بتشوفوها بالصورة. ثاني شغله القياسات تبعهم exactly كانكم رايحين تشتروا من اي محل، so ما تفكروا ان القياسات صينية. ف كتير حبيت الموقع ورح اقول لكم افضل قطعه عندي انا خصيصا هي القطعة اللي انا لبسيتها ورح تشوفوا صورتي هون. هيدا ال dress سعره 23.98 دولار، شكله كتير حلو على الجسم، كتير flattering، وكمان عنا هيدي التفاصيل اللي موجودة كتير كتير حلوة. ال finishing تبع ال dress كمان بيجنن، وانا بحب كتير ال dresses مبدئيا اللي بيجوا مثلا شكلهم نفس ساعة الرمل، okay، لانهم بيساعدوا كمان انهم ينحفوا الجسم. so كتير حبيته لهيدا ال dress، thumb up له. القطعة الثانية اللي اخترتها هو هيدا ال dress، كمان شكله كتير trendy باللبس بس للاسف طلع كبير علي. سعره 18.23 دولار، اكيد كبير علي لان انا كنت مفكرة ان قياساته صغيرة وجبت اكس اكس لارج، شايفين؟ لكن actually هو ابدا مش هيدا القياس، وال finishing تبعهم كتير حلو. طبعا رح تشوفوا صورتي وانا لبسيته، ال material بتجنن صبايا، ال finishing شوفوا ال quality تبع ال finishing عن جد كتير حلو. okay، ومثل ما قلت لكم سعره 18.32 دولار. ثاني شغله، اول مرة اجرب ان انا اشتري مشد، اشتريته او هو سعره 22.49 دولار. كمان نفس الشيء اخذت 2 XL واعتقد كبير علي، بس ك quality ال quality تبعه كتير حلو. so ما بعرف الصراحة، ما جربت ابدا البس مشد قبل، بس قلت يمكن اجيب واحد كرمال التصوير، بس كمان كتير حلو وكتير مريح لما جربته. so ما راح افرجيكم صورته لابسه اكيد. القطعة الثانية اللي اخترتها هي هذا ال dress، كان شكله كتير cute بس للاسف ما نسبني، طلعني كتير عريضة من فوق مثل ما رح تشوفوا بالصورة. هيدا ال dress كمان بالنسبة لل quality انه كتير حلو نفس ما موجود بالصورة، سعره 23.48 دولار، quality حلو، ال finishing تبعه بتجنن. okay، كمان ال print اللي تحت هي print so cute، وبيجي معها هيدا الحزام كمان بيجي هيك clip clip، وهيدا شكل الحزام كمان شكله cute. بس اخر dress هو dress باللون الكحلي، شكله كتير حلو باللبس و flattering على جسمي، بسعر 26.53 دولار. هلا بالنسبة لهيدا ال dress، هيدا ال dress مثل ما انتم شايفين تفاصيل فيه كتير حلوة هون، وبيعطي شكل كتير حلو ومرتب. القصة تبعه كتير حلوة، okay، ال finishing كتير حلو، ال material مستحيل تقولوا انه هذا موقع صيني، exactly نفس اللي بتشتروها من مواقع تبع ثياب، يعني سميكة وحلوه. قلت لكم سعره 26.53 دولار، رح تلاقوا كل ال links موجودة تحت بال description box. ما تنسوا صبايا تشيكوا ال description box لانه في كل التفصيل واكثر الاجابات على الاسئلة اللي انتم بتسالوني اياها مكتوبة تحت. هلا اجى وقت سؤال الاسبوع. سؤال هذه الفقرة رح خبركم بداية، أنا عارفة إن كثير منكم رح يسألني هذا السؤال، بيوصل للعراق، بيوصل للسعودية، بيوصل للمكان الفلاني. أنا sorry ما بقدر أعرف هذه التفاصيل، فيكم تدخلوا مباشرة للموقع وتشوفوا إذا هو عندهم هذه التفاصيل. الموقع كثير سهل التعامل معه، وهذا الموقع وصل لي للإمارات، ما استعنت بأي وسيط، يعني ما استعنت بأرامكس أو Shop and Ship. فيكم تدخلوا وتاخذوا جولة بهذا الموقع، قطعه كثير حلوة وقطعه exactly نفس ما بتشوفوها بالصورة واسعاره معقولة. so شكرا كثير لمتابعتكم لهذا الفيديو، انا كثير بحبكم، اشوفكم فيديو جديد.